رحل زوار 2 إيرانيين منجسين إلى إيران المنجسة، فبالمطار حبوا يصوروا، فاعترضت عليهم أحد الموظفات لأن عندها أوامر ممنوع التصوير، فما كان منهم هؤلاء الأنجاس إلا أن سحبوا هذه النجفية العربية الشيعية وضربوها وكشفوا حجابها ومزقوا ثيابها في نصف المطار النجف، وأمام أنظار شيعة علي وموظفين شيعة وعرب، لكن لن يتجرأ أحد بالدفاع عنها إلا 2 من الموظفين. وقاموا هذول الزوار الإيرانيين ضربوا أيضا 2 الموظفين مع المرأة. فقام مدير مطار النجف شخصيا، أكيد راح تقول لي دافع عن المرأة الشيعية النجفية العراقية، لا، أول ما فعله أخذ الزوار المنجسين إلى طائرتهم الإيرانية المنجسة وركبهم. ثاني شيء فعله أرسل على الفنيين وطلب منهم حذف هذا المقطع من الذاكرة من التصوير مع المطار فورا، حتى لا حد يرجع له مرة ثانية، أو حتى لو اشتكوا هذول الموظفين ما راح يلاقوا شيء أو أي دليل على هؤلاء الإيرانيين المنجسين. راح تقول لي عادي. نعم عادي. ليش؟ هذا ما يحصل في جميع دول العالم. أزبل دول العالم لا يحدث فيها هذا الانتهاك وهذه الإهانة، لأن الدين الشيعي يصقل عارات نسميها يا لعارات الحسين، حاشا سيدنا الحسين، هذه العارات اللي صقلها الدين الشيعي. فأحمد الله وأشكر أنك مش من هذه الديانة. تهان امرأة نجفية عربية بنص أهلها وأخوانها، وبدل أن يحاسب هؤلاء الزنادقة يقوم مدير مطار النجف بحذف الفيديو وترحيلهم فورا على طائرتهم اللي تنتظرهم، ثم يطالب الموظفين بالسكوت، وحتى لو اشتكوا ما في أي دليل على أي شيء أي موضوع. ليش؟ لأن الدين الشيعي يصقل عقول أتباعه ويجعلها من عقول العارات، قمة العار، لأنك لا تجد مثيل لهذه العقلية بالعالم كله. وراح أوريكم نموذج من هذه النماذج العارات اللي الإيراني يصكهم بالقندرة، يتفل بوجوههم، يطردهم، حتى كاتب على المطعم ماله لا أريد العراقيين فإني لا أريدهم، وساب وشتم بالمطعم، كاتب ورقة بالعربي. والعراقي الشيعي طبعا ما عنده لا كرامة ولا شيء ولا عار. عندما أقول لك أنتم عارات، دينكم سواكم عارات، لا تزعل علي. بالمطار تنضرب، بالحدود تنضرب وتنهان، وبالقندرة يسوقونك ويتفلون بوجهك بمشهد وقم وطهران، بس كرامة ما عندك. شو اللي يخليك ما عندك كرامة؟ دين مالك يخليك بلا كرامة، يخليك عار رقم أول بالبشرية. خليني أوريكم نوع ونموذج من هذه العارات اللي أخذوا طبعا هم كلهم أخذوا جائزة أكبر عارات على العالم. شوفوا لي هذا العار ابن العار. أقدم اعتذاري نيابة عن كل عراق شريف، وأنا أقدم اعتذاري بطريقتي الخاصة للإخوان من الجمهورية الإسلامية، كل واحد أساء للزوار الإيرانيين من أمثال منال المعتصم البرغوث بالسنة وكيروان الدليمي. أنا أعتذر بطريقتي الخاصة.
أنا أعتذر بطريقة خاصة نيابة عن كل عراق شريف. شفتوا لي العار ابن العار، شفتوا لي هذا الدين العار شلون يسقي المخوخ وعقول أتباعه من العارات، رغم الإهانة، رغم أن من دمر بلده هو إيران، من نشر الميليشيات والفوضى والسرقات إيران، من نشر التفجيرات والطائفية إيران، من يروح الإيران يسوقونه بالقندرة يسوقونه ويتفلونه بوجهه، ويجي هالعار ابن 60 عار يقبل قندرة الإيران. بعد ما تشوفون هذه النماذج احمدوا الله واشكروا انكم ما من هذا الدين اللي يصقل عقول أتباعه ويسويهم عارات بهذه الدرجة. انشر هذا المقطع حتى يشعر هذا العار وابن العار وكل العارات اللي مثله من شيعة أتباع هذا الدين. والسلام عليكم ورحمة الله.